السلام عليكم البنات، كدايرات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وبأتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. مع فيديو جديد ان شاء الله، سليعه جديدة، سليعه فنه، سليعه غزاله، موديلات واعرين البنات ان شاء الله. بالنسبة للاسبوع هذا اللي حنا فيه ان شاء الله غادي نبداو معرض نهار الجمعة، غادي يكون 2 ماي ان شاء الله. غنبداو في اسواق السلام، في الساحة ديال اسواق السلام في وجده. بنات وجده مرحبا بكم. بقى عندي سليعه تبارك الله، بعت الخير في بركان، وكنقول لبنات بركان شكرا بزاف على المجهود ديالكم والله يخلف عليكم، ومرحبا بكم دائما. وبقاو نتواصلوا في الانستغرام وفي اليوتيوب، مرحبا والف مرحبا. اللي عجبتها شي حاجة كيف ما ديما تصور وتسكريني ليا وصيفط ليا، مرحبا. دابا نصور لكم واحد السليعه ونكمل لكم ان شاء الله التقضيه غدا، اشنو اللي غنجيب لكم من وجده. شوفوا لي البنات les broches كيفاش دايرين، شوفوا. مرحبا ببنات المغرب كاملين. وهاد السلعة هادي غادا بها الوجده ان شاء الله باذن الله. شوفوا لي البنات، راه جبت لكم موديلات ديال الهبال. شوفوا لي les broches كي دايرين، موديلات زوينين بزاف البنات. شوفوا كي دايرين، شوف هادي بروش وفي نفس الوقت راه تقدري ديريها في السلسلة. ها نتوما موديلات زوينين بزاف البنات. بالنسبة للثمن كل حاجة وثمنها. بالنسبة لهذه البنات كتبقى ب 100 درهم، ولكن راها زوينة البنات بالتعليقه ديالها وبهذا اللي بغيتيها بغوش. هذا راه تهبطيه وراه تتولي بغوش كيف ما تتشوفوا معايا. ها نتوما البنات كتكون بالعليقه ديالها وفي نفس الوقت تقدر تكون بروش. هادي شوفوا ليا حتى هي كيفاش دايرة. شوفوا واش كاين شي فرق في النقش ديالها على الذهب. البنات راه اللون ديالها راه قريب بزاف للذهب، فيه واحد الشليله فن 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 ما شاء الله. شوف وتا الحجر اللي فيها، شوف كي مخدومة، راه ماشي هذوك العاديين البنات، راه كاين فرق، راه كاين فرق لا في la couleur ولا في النقش ولا في كل شيء. انا راه حريصة على هذه المسالة، راه كنبغي نجيب la qualité المزيانه. هذه راه ما تفرقوش بينها وبين الذهب. بالنسبة لهذه كيف ما قلت لكم، هذه البنات 100 درهم. هذه البنات هذه غتبقى ب 80 درهم. هذه البنات ب 80 درهم، موديل غزال. شوفوا لي هذه، شوفوا لي هذه عاوتاني. انا كنجيب من كل شيء، كنجيب من الكبيرة ومن الصغيرة، حيت كل والذوق ديالو، كاين اللي كيبغي الكبيرة، كاين اللي كيبغي الصغيرة. ها نتوما موديل زويون. هذه البنات حتى هي 80 درهم، 80 درهم البنات. شوفوا لي هذه، ها نتوما شوفوا شوفوا شوفوا، خليوا لي في التعاليق هادشي كي جاكم. شوفوا لي الخدمة كي دايرة. والله البنات ما كاين لا فلتر، ما كاين حتى شي حاجة، راه التصوير عادي جدا. انا من النوع اللي ما كنامنش بالفلتر، كنصور كيف ما هي، كنحاول غير الاضاءة تكون مزيانه باش la couleur تبان مزيان، حيت سبحان الله العظيم هادو راه تيحقرهم التصوير، راه مباشرة راه اروع في اخباركم والله الا اروع. هذه حتى هي البنات 80 درهم البنات، هذه 80 درهم. شو كي دايرة والله تفن البنات. وشوفوا لي هاد الكبيرة هذه، ها نتوما شوفوا لي هذه كي دايرة زوينة بزاف فن البنات، واعرة. شوفوا راه كيف ما كنقول لكم راه ماشي دوك العاديات. شوفوا كي دايرة، شوفوا راه غنحطهم لكم في الانستغرام، هميزات غنيمة ملاصقه كيف ما دايزه في la vidéo. اللي عجبها شي موديل سكريني وتصيفطوا ليا في التليفون، في النمرة ديال التليفون في الواتساب، ومرحبا بكم البنات كاملين. بالنسبة لهذه البنات هذه كتبقى ب 120 درهم، ولكن راه شوفوا ليا التفاصيل ديالها، راه موديل واعر البنات والله الا. شوف الحجرة ديالها نقية، ماشي دوك الحجرات العيانين ولا، راه باينة الخدمة. مرحبا بكم. ها نتوما البنات، وغادي نجيب لكم ان شاء الله. شوفوا ليا موديلات ديال سنيسلات هادو البنات، راه la qualité زايد ديال l'acier. هادي راه l'AG البنات، ها نتوما راه l'AG ماشي اي qualité. شوفوا غير la couleur كي دايرة، شوفوا ليا الحجر كيفاش مصايب. شوفوا الحجر، شفتوا كي داير، راه ما تفرقيش بينها وبين الذهب. وجبت لكم موديلات فنين البنات، هادو كلهم 70 درهم. شفتوا الميسيكه كي دايرة، شوفوا الحجرات كي تيلعبوا فيها. شوف لي هاد الموديل هذا راه كاين في الذهب، انا نوريه لكم مزيان. ها نتوما البنات شوفوا كيفاش داير، شوف شوف شوف، وراه نجبدهم لكم من تحت السلوفان كيبانوا كثر البنات. شوف هذا راه موديل كاين في الذهب، هذه غزاله البنات فنه، كاينه في la couleur، كاينه في الخضر البنات وكاينه في الكحل. زوينة بزاف كتجي في اللبسه. شوفوا لي عاود هذه، شوفوا لي كي دايرة، شوف فنه. هادو كلهم البنات 70 درهم. هذه ديال القدس تتجي غزاله، هذه كتجي فنه بالرخامه، كتجي زويونه بزاف. شوفوا لي عاود هذه، شوف نتمنى التفاصيل يكونوا واضحين ليكم. هادو البنات كلهم 70 درهم، حيت هادي l'acier ال qualité طالعه، هادي l'acier ديال l'acier. شوف كي دايرين، شوف كي دايرين، شوفي موديل فن، والحجر زوين ماشي الحجر العادي البنات. شوفوا غادي نوريها لكم مزيان. شوفوا على موديل كي داير، شوفوا البنات موديل زوين. اللي عجبها شي موديل سكريني. شفتوها بنات واش جايبه لكم سليقه زوينة باذن الله غتعجبكم بزاف. هادو كلهم البنات 70 درهم، هادو كلهم 70 درهم. هانتوما اللي عجبها شي موديل سكريني. ان شاء الله حنا راه غادي نكونوا في معرض الصقلي اكسبو مدينة وجده ان شاء الله. مرحبا بكم، ونوريكم تاني موديلات اخرين ديال السنيسلات. وبالنسبة للبنات الموديلات ديال الباب، السنيسلات ديال الباب، جبت لكم بزاف ديال الموديلات فنين. السلعة هي راه موجودة البنات، مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل كي داير، تيجي واعر البنات. شوف وهاد الالوان هادو راه كاينين في الذهب، تتجي فنه هادي. كاين عاود هاد الموديل حتى هو راه كاين في الذهب تماما بحالو، كاين في الذهب، كلهم كاينين البنات في الذهب. هادو acier inoxydable، موديل زوين بزاف تبارك الله، موديلاتهم فنين. هاد لي ديدات راه كيتقلبوا. هاد الساروت هذا راه كيتحل حتى هو كيتهز، هذا كيتحل، موديل زوين. هذا فيه الموف، شوفوا معايا. كاين هاد الساروت عاوتاني اللي كتبغي السلسلة تبان كبيرة باليد ديالها وبالقفل ديالها. كاين هذا في الزرق، شوفوا على موديل شحال غزال. شوفوا ليا، شوفوا الباب، شوفوا هذا لبسي دوشي البنات، ما تخسر ما حتى شي حاجة. هذه راه حتى هي تتحرك، هاد الخميسه اللي في الباب هذه حتى هي تتحرك. كاين هذا، نتمنى التصوير يكون واضح لكم. بالنسبة للبنات لهاد السلسلات كاملين، هذه حتى هي ديال الباب فيها 5، كتجي فنيونه، كيجيو دايرين على عنق. بالنسبة لهاد الموديلات كاملين البنات غادي يبقاو ب 90 درهم، لانهم tendance دابا دايرين شوية الثمن، يعني راه اللي بغى يلبسهم دابا ويتبرع بهم دابا فوقيتهم راه ثمن مناسب. من بعد راه ان شاء الله راه اي حاجة كترخص، ولكن كنهضروا على دابا دايرين 90 درهم البنات، ثمن زوين، acier inoxydable، ما يخسر ما حتى شي حاجة. موديلات كلهم زوينين، نتمنى يعجبوكم. اللي عجبها شي موديل توقف الفيديو تسكرين وصيفط لي على الرقم اللي على la vidéo. وبالنسبة للبنات وجده كنقول لكم شوفوا لي البيبان اللي جايبه لكم الزين والفن ديال السلعة في اسواق السلامة البنات. ان شاء الله غادي نكونوا من 2 في شهر 5 حتى ل 11 في شهر 5 ان شاء الله. 10 ايام من التسوق، 10 ايام من المتعة، 10 ايام من الهميزات. مرحبا بكم كاع بنات وجده كاملين وكاع بنات المغرب اللي بغات شي حاجة راه نصيفطها لها، مرحبا بكم. ودائما كيف ما قلت لكم الباب هو اللي tendance. انا جبت لكم موديلات، راه déjà عندي موديلات اخرين وزدتكم هذا الموديل هذا. شوفوا شو كي داير، تيجي فنيون، تيجي واعر. شوفوا هادو البنات غير 25 درهم، 25 درهم. مرحبا بكم. هادو راه ما تيبقاو صبروا تبارك الله، ماشي acier ولكن راه تيصبروا تبارك الله. وموديل زوين دابا راه tendance كيف ما قلت لكم الباب. ونشوفوا حاجة اخرى ان شاء الله. شوفوا لي بنات وجده برعتكم بالباب وجبت لكم موديلات فنين. راه كاين بزاف ديال الشكالات البنات وبزاف ديال ال qualité. راه كاين شي حاجة راه ما نجيبهاش، ما تبعنيش، ماشي حين تباب غادي نجيبها نضيعكم واحد الحاجة ما زويناش وما تصبرش. ها نتوما البنات شوفوا ليا الخدمة كيفاش دايرة. راه ماشي داك الخدمة العادية البنات، هذا راه الاجي ديال l'acier، راه ال qualité طالعه ديال l'acier. شوفوا لي الخدمة كي دايرة، شوفوا النحيله كي دايرة، شوفوا هذه بعدا كي دايرة، شوفوا كي دايرة. نوريكم التفاصيل باش يبان لكم، باش تشوفوا الخدمة. راه تماما البنات بحال ديال الذهب. شوفوا الحجر كي داير، شوفوا الحجر كي راكب. شوفوا كنوريكم التفاصيل حيت انا عارفه اشنو جايبه لكم. شوفوا راه حتى وحده ما تقول لي راه الثمن طالع، راه ال qualité طالعه البنات. راه ما نجيبش ال qualité الايانه، راه ما نتحاشمش مع الناس. شوفوا كيفاش داير، شوفوا ال qualité كي دايره، شوفوا مخدوم بخدمة النفس البنات. ها نتوما هذا راه الزريق البنات، شفتوا واحد الزريق زوين، نتمنى يكون باين لكم. هانتوما عجبني الزرق، راه déjà واخده لكم ال rose راه كاين، انا زدتكم دابا من الزرق عجبني. شوفوا لي هاد الباب كي داير، واعر البنات. هادو راه sautoir ات البنات. شوفوا هذا، هانتوما شوفوا كي داير، شوفوا في التفاصيل كيفاش دايرة، زوين بزاف. هذا راه ال qualité طالعه ديال l'acier البنات، راه ماشي ال qualité العاديه. شوفوا لي، هانت شوفوا الحجر كيفاش راكب البنات، شوفوا الحجر كيفاش راكب، شوفوا الحجر كيفاش راكب. شوفوا موديل واعر هذا في الباب. خديت لكم في الربيعي في الخضير بارد، خديت لكم دابا في ال rose، راه حيت هادو هما الالوان اللي كاينين البنات نيت في الذهب، هادو هما الالوان اللي كاينين في الذهب. ومرحبا بكم. بالنسبة لهادو البنات كيبقاو ب 180 درهم، موديلات فنين، qualité طالعه، ما جبتش داكشي العيان، acier inoxydable وال qualité طالعه ديال l'acier. مرحبا بكم البنات. وها نتوما البنات شوفوا ليا les gourmettes كي دايرين البنات. راه كل مرة وشنو كنتقدى، بعض المرات كنكون واحد السيمانة كناخذ الخواتم بزاف ولا كناخذ الحلقات بزاف. دابا بحال مثلا هاد la semaine هادي ناقصيني هاد les gourmettes، يعني غناخذ فيهم العدد، ناقصيني هادي غناخذ فيهم العدد. بعض المرات كيتباع كلشي من كلشي، كتاخدي من بزاف د الحوايج. المهم هاد المرة راه غادي يكون ان شاء الله les gourmettes على الاشكال الانواع. شوفوا لي التفاصيل، شوفوا نوريكم كل وحده كيفاش دايره. شوفوا البنات، شوفوا على موديل كي داير. هادو كلهم البنات XP، كلهم مطبوعين، كلهم حاجة مليحة البنات. هادي البنات 80 درهم، شوفوا لي كي دايرة 80 درهم البنات هادي. شوفوا هادي، شوفوا على موديل كي داير. مرحبا بالوجديات كاملين في اسواق السلام من 2 ماي حتى ل 11 ماي ان شاء الله. مرحبا بنات بركان وبنات المنطقة الشرقية كاملة اللي بغيتو تجيو عندنا ان شاء الله الوجده، راه غادي تكون العطلة، جيبوا وليداتكم وجيو. مرحبا بكم في معرض الصقلي اكسبو باسواق السلامة البنات، مرحبا بكم. هذه البنات كتبقى ب 80 درهم. شوفوا لي هذه كي دايرة، شوفوا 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 كي دايرة، شوفوا بحال الا دايرة موديل ديال المكانة، هو غير gourmette فنه. هذه البنات 100 درهم، شوف 100 درهم والله تستاهل. هادو راه ما كيخسروش البنات، راه qualité ديالهم مزيانه، l'XP ها معروفة ال qualité ديال l'XP. شوفوا معايا موديل كاين في الذهب تماما فنه، 80 درهم البنات. شوفوا البنات، شوفوا شحال زويونه العشاق الموف، انا راه كنحماق على الموف. هذه البنات 70 درهم. شوف هذه 70 درهم. شوفوا البنات، شوفوا شحال زويونه هذه فنه، هذه 80 درهم. شوفوا البنات، شوفوا فنيونه فنيونه، واحد الحجيره فيها فنه، ما تخافوا منها لا طيح لا والو، مشدودة مزيان البنات. هذه 70 درهم البنات. شوف 70 درهم. شوفي ليا الزاز، شوفي les gourmettes كي دايرين، شوفي التفاصيل شحال فنين. شوفي هادي 90 درهم البنات. شوف موديلات واعرين، هادي 80 درهم. شوف تيجيو في اللبسه فنين، هادي 70 درهم. شوفي les rivières فيها جوج في الالوان، دابا الصيف جاي كيجيو الالوان زوينين في اللبسه. هادي 60 درهم البنات، هادي doublé 60 درهم. شوفي فنيونه، هادي 60 درهم البنات. شوف موديل فن، شوف البنات هادي 70 درهم البنات، 70 درهم هادي. شوفوا هادي كتجي واعرة، تجي زوينة بزاف في اللبسه هادي. هادي البنات 100 درهم، 100 درهم البنات هادي. هادي البنات 70 درهم. هذه 70 درهم. نتمنى تكون باينة. les Riviera البنات راه درت ليهم promotion 40 درهم، اي لون 40 درهم. وراه كاينه السلعة، ها نتوما راه كاينه السلعة ديال les gourmettes، كاينه السلعة كاينه، ما وريتكمش واحد الوحدة. وكاينه هذه اللي حماقوا عليها بنات بركان، فنه، حتى انا خديت منها، كتجي غزاله. هذه البنات 80 درهم، 80 درهم البنات، تجي زوينة بزاف تبارك الله. مرحبا بكم. وكاينه حتى هذه البنات 80 درهم، شوفوا شحال تجي زوينة بزاف في اللبسه، 80 درهم هذه حتى هي. وخديت هذه في ال rose، باقي ليا في الزرق، وباقي ليا في les couleurs. هذا راه الحجر زوين، هذه في الابيض تجي زوينة، راه acier inoxydable، ما تخسر ما حتى شي حاجة، موديل غزال. باقي ليا بزاف د الالوان، وزدت في ال rose. هذه البنات 60 درهم بالنسبة للثمن البنات، 60 درهم. مرحبا بكم.